رمضان كريم. رمضان كريم. ارباب انا يريد تصير بلاد هذا واحد تذكره عشان نشوف بچه منك، هذا تذكره 1020 درهم، انا بصفي 20 يريد 1000 ارباب. على حظك، انا امس رابح تذكره بس حط اسمك عليها وطير. ارباب انا وين هذا فلوس مشان تذكره؟ انا يريد هذا في الحقيقة اني اشتري ملابس. ملابس؟ انا ليش يجي مني؟ مشان ركب ملابس داخل صندوق. شيل هذا ملابسه موجود 2 كيس. انا ما اريد ملابس، انا اريد دواء من صيدلية. تعبان. اركب انا بوديك الصيدلية وبشتري. لا انا اريد بدل هذا القلب تعبان. انا بتبرع لك بقلبي. انت قلب كبير، انا اريد هذا قلب صغير مشان. لا ما مشكلة، انا اسوي نص حقي وحقك. انت يريد هاتي فلوس هاتي، ما يريد هاتي فلوس ما في قرقر زيادة، هذا رمضان هذا فيه اجر، بس كلم قرقر زيادة. السلام عليكم ارباب. السلام ورحمة الله. ارباب اريد فلوس. فلوس؟ من يومين ما اعطيتك راتب. ارباب يريد سلفية. سلفية؟ روح يدور حد يسلفي، يلا من هناك. حنا الخطر ما الحديد الا الحديد، جيوشنا سقم الغزة حنا عماعين الطغى، وذيلي ما قفت حما والدم ينضح. علم من لا درى واللي درى هذيل ما ترجع ورا تشهد. لا في الليل انا فاضي. ايه ما فاضي. ارباب تعال. شو؟ تعال ارباب، انت سير قبر فلوس ما يودي داخل قبر. دنيا شو فايده؟ دنيا ما في فايده. انت روحك موت، درهم واحد ما يصير داخل قبر. ارباب هاتي سلفية. شكرا ارباب. بابا انا اسوي واحد accident، هذا نفر يضرب داخل بونيت، يضرب داخل bumper، تيه تحت، بعدين قلب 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 قلب، بعدين حركات، بعدين موت. سبحان الله. شو شو شريط تمثيل؟ ها كله نفرات يجي مني بسرعة، يلا يلا حرك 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 بسرعة. عندي لكم مفاجاة طيبة راح تستانسون منها. يا صديق تعال تعال تبعي. اليوم عندي لكم مسابقة. أرباب انت كل يوم مسابقة، فلوس زيادة ما شاء الله. والجوائز رحلتين سفر مدفوعة التكاليف. الله أكبر، شو مسابقة يا أرباب؟ تشوفون الباب اللي هناك؟ أيوة. بس تركضون للباب وتردون. جاهز، أنا جاهز. كلكم سيدة؟ جاهزين؟ جاهز يا أرباب. 1 2 3. قلت 3. 3 يا طيب. أرباب أنت كلم 1 2 3، أنت ما في كلام 4 5، هو كلام 4 5. أرباب ما في كلام 4 5. أنت ما في كلام 4 5. تعرفون ليش سويت المسابقة؟ أيوة أنت ليش سوي؟ عسب تعرف منو أغبى 2 عندي في المزرعة. أيوة منو غبي نفر؟ أنتوا تفضلوا. 4 5 على المطار. cancel فيزا ولا ما في cancel؟ شو رأيك أنت؟ cancel. يلا حرف. إن شاء الله. أرباب أرباب تعال ما أسوي مسخرة، أريد كلام serious أنا. تعال ما أسوي مسخرة. بدينا الفيلم. قول شو عندك؟ أرباب أنا أريد أسافر. توكل حياك الله. كله بداية في نهاية، أنا أنت سوا MC 10 سنة. 8 سنة. 8 سنة MC. اليوم كم تاريخ أرباب اليوم؟ 20. اليوم تاريخ 21. هذا آخر طريق، أنت يصير يمين أنا يصير يسار. courier خلاص. هذا داخل عربي، أنت شو كلام داخل عربي؟ هو يمين أنا يسار ويصير. نودر بعض يعني. افتراك أرباب يعني نودر بعض. ما يزي زعلان. لا بالعكس مو بزعلان، فرحان. شو كلام؟ لا سير تفضل حياك الله. See you later. بند الباب بعدك، حسبي الله عليك. السلام عليكم أرباب. والله انك مينون. ولا انت سكر سمسم. كورونا سير؟ سير صلح الخزان ابرك. انا بس كلام هذا شوية اسوي مسان يطلع فرحان بعدين يجي السلام عليكم هاجر الموت. من الصبح قاعد تريح. السلام عليكم، انا سير الحين خزان. صديق؟ حلاقي المفضل؟ My love، my customer. ما عرفت احلق. امسك ماكينة مظبوط، امسك من تحت، من تحت. ايوه ركب سيزي. ايوه لا ما في، امسك من تحت. ايوه كيف؟ اقدر كل شيء يقدر ان شاء الله. الحين ودي شوي شوي فوق ما يصير من هنا. همار انا معلوم انت همار، بس ما في مشكلة. ميسان safety انا وميسان safety انت. خلي داخل البيت. Bye bye. وقف وقف وقف، هذا parking مهزوز ثاني نفر. وقف، انا كلامه، اسمع كلام انا security. وقف. ما شو فيك انت؟ انا سكر باب شوي شوي. ها ليش وقف مني؟ انت ما يشوف هذا parking مهزوز؟ انا اكلم مهزوز مهزوز، وقف ركب B. انت ليش ركب D؟ زين مو انا اللي قاعد اسوق، ها اللي قاعد يسوق. انت غلطان. معلوم ليش؟ نفر اسكت مشان حق هذا الشيطان. اغرس. شو؟ اغرس. نفر مال second seat هو غلطان على طول. Second seat نفر اجلس مني second seat هو غلطان هو. ها شو الحين؟ انا سكر باب شوي شوي. تعال سوي parking من هناك يسار. ها سيده سيده. سهل والد سهل. قلبك حبيبي، كل بداية في نهاية. معلوم. أنا زيادة تعبان لازم كلم. كلم كلم بابا كلم. رزا رزا ورا ريها، ورا جدار في صندوق. 20 سنة أنا ركب صندوق مشان أنت. ايوه هذا صندوق. أيوة صندوق. ايوه ايوه. لازم تشوف صندوق. هسه الصندوق. ولدي 20 سنة أنا تعبان زيادة. من شنو؟ من بچة؟ لا. من دنيا؟ لا. من ريحة باتك المؤفنة. أنت شوف هذا صندوق. شوف بابا. سير سبح بعدين ركب هذا بات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا هذا أنا ما يستخدم، ولا أنا معلوم. ركب الآن شكلك حيوان. بكرة بكرة خليه يجي. ها تعال. نعم رباب. اسمع صوت. ايوه شو مشكلة هذا؟ ما في معلوم ليش يجي جراج انا. انا معلوم هذا شو مشكل. لا بس لازم يجي بكره. ما يجي اليوم هذا تصليح؟ منو شغل جراجي؟ انا انت شغل. بس بكره يجي انا ترتيب ما في خوف. يلا تعال. والله ما يعرف هذا صوت وينه. ممكن هذا الكرسي ورا شوية تعبان. سوي ترتيب مع الكرسي ورا. هذا كيف يجي؟ صوت خلاص روح. سبحان الله كله هذا مشكل. الحمد لله. ها سيارة خلاص؟ ايوه سيارة خلاص كله مزبوط الحين تكليف كله كامل 4000. 4000؟ انت ما يعرف انا شو اسوي داخل هذا السيارة مشكلة. هذا ماكينة انا اسوي مساج، اسوي دلك هذا، بعدين هو مريض هو oil يجي oil هذا بعدين وهذا انا الحين bye bye خلاص ما يقدر اسوي. خلاص يلا ما في مشكلة، شيل هذا فلوس. الحمد لله. مفتاح وين؟ داخل سيارة. يجي بكرة اليوم ما في بند خلاص. يلا بصير عند شيوم. Okay مدام يجي. تعال تعال تعال، انا اقول لك عطني switch موتر انا بصير بروحي. Switch موتر انت تصير روحي؟ هي الحين عندي رخصة اروم اطلع واسوق بروحي ترى. انت في رخصة؟ هي. لا رخصة ما يمشي. ليش؟ باقي واحد اختبار مال صديق بعدين يجي معلوم انت سوق انا سوق. اختبار حقي انا؟ ايوه. شو هالاختبار وين؟ داخل بيت. والله العظيم اذا انت سوق هذا مزبوط لا انا يعطي سيارة كبيرة. اذا انت ما يسوق هذا مزبوط انا ما يعطي سيارة كبيرة. تبى تشوف انا شو بسوي؟ حطه وانا براويك. Okay. ماما وين سير ماما؟ وين سير؟ بنسير المطار. قسيل class ارباب. ارباب كله كامل 5 زرات. ليش 5 زرات؟ ارباب انت اول مرة يجي مغسله كله 5 زر انت يدفع. Okay. انت غالي، انا بحاول مغسله ثانية صراحة. لا ما في غالي ارباب ما يجي زعلان. البضاعة وياك؟ الجزر وياك؟ سيارة وكالة اخوي. توكل على الله، بيع. ما ينفع. 200,000 جزرة كاش الحين، تعال. لولا حاجة الجزر ما كان بعت. توكل على الله. توكل على الله. مال اليوم ارباب؟ مال بكرة، مال اليوم اكيد. يا ودا. شكرا. وين باقي؟ sorry نسيت زيادة ززر حساب. ها شيل.